صوت ابنك هو أهم ميزة بالفيلم، ليش حتى تعرضه؟ أنت ما بتحب الأبطال؟ معقول بتفضل الأشرار؟ إذا الفوتي على الحمام شغلة بشعة، ليش في عنا معدة لكن؟ أعتقد أن هذه مجرد قضية بالنسبة لك. شان أنا عم بتوهم كتير شغلات بهذا البيت.